طيب ركز معي، عندنا 7 كلمات مهمة لتكوين أي سؤال باللغة الإنجليزية. الكلمة الأولى ماذا، وتعني what. هذا ال H silent يعني صامت. إذا جاء W وبعده H دائما ال H صامت ما عدا هذه الكلمة، راح نجي لها. طيب what مثل سؤال what do you do بمعنى ماذا تفعل، أو يأتي بمعنى ما هي وظيفتك. الكلمة الثانية لماذا why هذا ال H أيضا صامت. سؤال why do you study لماذا أنت تدرس. الكلمة الثالثة أين where هذا ال H silent يعني لا ينطق. مثل سؤال where do you live أين أنت تعيش. متى when مثل سؤال when do you pray متى أنت تصلي. أي which مثل سؤال which books do you read أي من الكتب تقرأ. من الكلمة هم، هنا صار الدبليو لا ينطق والاتش هو الذي ينطق. هذه الكلمة الوحيدة قاعدة شاذة. هم مثل سؤال who are you من أنت. آخر كلمة كيف. how هذه هم، هذه how. مثل سؤال how are you كيف حالك. who are you من أنت. how are you كيف حالك. أتمنى تكونوا استفدتم. معكم الرحمن.